عم بلعب game duo squad وشوفوا شو اللي صار. بشت علي كمية سكوادات صدقوني رهيبة. نزل لي الاول من السماء، قلت له البسمة على وشك بدي ارسم، بس ناولته يا شباب وبربرته. من بعدها اجالي فزعته. مين اجالي يا شباب؟ ايوه صاحب الفزيع اللي الله لا يحرمنا من هيك فزعة. فتحته headshot نيمته، رحت لكمل على فزعته فضربوا علي الشخصية الثقيلة وغدرني الثاني بالاوزي اللعينة. فعالسريع شغلت اوريون يا شباب وطيرت له خوذته 4 شقفات. شوفوا كيف باشي السكوادات، فسكرت على حالي بالثلجات وفنشته ودحشت له البوكس بطيبة قلبه. رجعت يا شباب بدي انسحب انسحاب تكتيكي، ضرب علي واحد سيكي، سناولته يا شباب وبربرته وطلعت على السريع فنشته. فطلعت لوته على السريع وفت لعند الماكينة وشوفوا شو اللي صار معي. بش علي squad كامل، ناولت الاول شوي ودمجته وطلعت من ال zone. فهو فايت صحي رفيقه وكنت عرفان هذا طريقه، هو طالع من الباب سناولته ب headshot ونزلته يا حباب. من بعدها بشلي باقي ال squad وضل يضرب بالشامي لحتى مات، سناولته بهدين وما قدرت نزله. من بعدها نوكوني، فرجع على السريع عيشني اخي وخليت لهم احناكم ترتخي. نزلت عليهم مرة تانية يا شباب، كان بقيان بس 2 من ال squad، هجمت عليهم يا اخواتي وسناولته ب headshot وورجيته حركاتي. فضل اخر 2 ضدنا بال game وكانوا لاطيين بالبيت. فعلى السريع لوتت يا شباب وبشيت عليهم وقلت لهم الشامي عايش ما مات. سناولت الاول وبربرته وعلى السريع هربت فزعته ودحشت له المقلايه بطيبه قلبه وطلعت لاخر وحده بال game سناولتها ب headshot شي على العين. وهيك بنكون نهينا ال game ومعي 10 كلات و booyah. ولهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع. لا تقصروا معي بال like وال follow وبشوفكم بفيديو جديد. سلام.